نفى مصدر مسؤول صحة ما تردد عن قيام لاعب الزمالك محمد مصطفى لعبة بتكرار الإشارات المسيئة لجماهير الأهلي خلال مباراة الفريقين في الكرة الطائرة، مؤكدا أن الفيديو المتداول قديم ويهدف لإثارة الفتنة. وأوضح أن اللقاء أقيم بدون جمهور، واللاعب عوقب سابقا بغرامة 250 ألف جنيه والتهديد بالشطب. من جهة أخرى، فاز الأهلي على الزمالك 3-0 في المباراة الفاصلة، ليتأهل لمواجهة بتروجيت في نهائي دوري الطائرة موسم 2024 إلى 2025.